الحامل في الفترة بين الأسبوعين 16 و22 من الحمل في الشعور بحركة الطفل، ومن الصعب أن تشرح الأم لأول مرة ما تشعر به مع كل أسبوع يمر من الحمل. في الشهر الخامس تقريبا سوف تشعرين بطفلك أكثر، حيث تكون حركات الجنين تلقائية ويتحرك بشكل شبه مستمر، على الرغم من أنك لن تشعرين بكل حركة. يمكن أن يؤدي وضع الجنين ونشاطك إلى جعل حركات طفلك غير ملحوظة، فمن المهم أن تكونين على دراية بمشاعرك وليس كبتها. يمكن أن يساعدك التواصل الجيد مع زوجك والطبيب المختص في التخلص من مخاوفك، فتعيش جميع الأمهات الحوامل هذه اللحظات السعيدة التي يشعرن فيها بأن أطفالهن يتحركن في داخلهم. لكن في الواقع يمكنك القيام ببعض الطرق لمساعدة طفلك الصغير على التحرك في الثلث الثاني والثالث من الحمل. يمكنك تناول وجبة خفيفة فيستجيب الأطفال إلى ارتفاع نسبة السكر في الدم، لذلك في المرة القادمة التي تحاولين فيها القيام بعدد من الركلات أو حينما تريدين فقط الاطمئنان على أن طفلك على ما يرام، حاولي تناول وجبة خفيفة صحية مثل الجبن والبسكويت وزبدة الفول السوداني والزبادي أو الفاكهة والمكسرات. وللحصول على وكلات إضافية حاولي إضافة كوب صغير من العصير الطبيعي في الغالب، يكون نتيجة الارتفاع المفاجئ في نسبة السكر في الدم. ويجب أن تقومي ببعض تمرينات القفز، فيشير كثير من الأطباء إلى أن القفز يساعد على الشعور بحركة الجنين، لكن دائما يفضل استشارة الطبيب المختص قبل القيام بذلك التمرين. ومن الممكن القيام بالركض قليلا حتى يتحرك الطفل إلى مكان جيد وتتمكن الأم من رؤيته والشعور به. كما يجب الضغط على البطن لتحريك الطفل. لعلك لاحظت حينما تذهبين إلى المتابعة مع الطبيب، حينما يقوم الطبيب بتتبع حركة الطفل بالموجات فوق الصوتية، تشعرين بحركة الجنين في داخلك، حيث يقوم الطبيب بتحريك عصا الجهاز لتنشيط حركة الطفل. وحاولي أن تقومي بتجربة ذلك في المنزل لكن برفق. يمكنك استخدام مصباح يدوي. بحلول الأسبوع 22 من الممكن أن يدرك الأجنة النور والظلام، لذلك قد تشعرين برد فعل للجنين إذا قمت بتسليط ضوء كشاف على معدتك، حيث يمكن لطفلك أن يستدير أو يبتعد عن دائرة الضوء. ويمكنك استخدام وضعية الاستلقاء، فإذا كنت تذهبين إلى العمل أو إلى السوق فإن كل ما تقومين به من المشي والجري والحركة خلال النهار يخلق إحساسا في داخلك بالاهتزاز. ومن المرجح توقف حركة الجنين في الرحم أثناء النوم. لعل هذا هو السبب في أن العديد من الأمهات الحوامل يلاحظن أنه في اللحظة التي يذهبون فيها إلى الفراش لا يزال الطفل مستيقظ وأثناء التنقل. وإذا كان الوقوف لا يمنحك النتائج في غضون بضع دقائق، يمكنك الاستلقاء والتدحرج على جانب أو آخر لمعرفة ما إذا كان ذلك يحدث فرقا أم لا. وتحدثي إلى الطفل، فإن الجنين يبدأ في سماع كل ما تتحدثين به في الأسبوع 16 تقريبا. بحلول الأسبوع 22 من المحتمل أن يسمع طفلك الصغير صوتك ونبض دمك والأصوات العالية في المنزل. سوف تلاحظين أنه قد يتفاعل مع صوتك من خلال تحريك رأسه الصغير أو القفز. وعندما يبدأ رد الفعل تحدثي إلى طفلك وتحدثي معه كثيرا. هذه الأشياء هي طريقة جيدة لتنشيطه.